يلا. ايه صاحبي واش راك داير خويا؟ Journaliste, journaliste. Journaliste. واش خوك؟ Journaliste كاميرا واش راك؟ Parking قلب. شحال نهضر مع الصباح. هاي دار. او احمد الفوق، احمد تاع اليرجي والفوق. الصحافة. توفيق اللي يرجي والفوق، احمد والفوق، رابح يعطيك كله ثاني شافوا. دي زاد نيوز. معليش نشوفوا معليش. طوموبيل خليت كلش في طوموبيل. ياسين مع من هاي. اروح اروح تهضر والله غير هضر. كيفاش؟ واش نقولوا بصح؟ شد الميكرو هضر على العودة و سقسيني نجاوبك. خسر الكاميرا. Bon عندك عودة الانصار الى ملعب مصطفى تركان بعد عامين من الغياب، شنو هو رايك كمناصر في هذا l'événement كيما هذا؟ الحمد لله الحمد لله، كنا نستناو في هذا النهار اللي يجي هذا، وتمنينا نعاونوا المنتخب تاعنا. نروحوا بعيد ان شاء الله. وشنو هو اللاعب اللي توحشت تشوفه امامك، ولا شنو هو الامر اللي مخليك تجي اليوم تشجع المنتخب الوطني؟ الاولى مع التالية بالماضي، جمال بالماضي. واش توجه واش تقول بالماضي اللي هو قال بلي راني فرحان بلي الشعب مولي، وكان في العديد من المرات كان يهضر على عودة الانصار. Tout simplement هذاك راه وزير السعادة، حنا نتمنى له الخير، نتمنى له يكمل معنا في المشوار. ان شاء الله. واش توجه له كلمة؟ نموت عليك. شكرا، بارك الله فيك. لا نسيا. صحيت. عطيني شوف ticket. اقلب اقلب باش immobilise، اقلب خلينا الناس تشوف. صح. هذا هو ال ticket. شفتو مليح، شفتو مليح. هذا هو ال ticket تاع le match الجزائر بوركينا فاسو. تورينا هنا ولد. صحيت. صح. وراهم la presse الاخرين راهم دخلوا واقيلا يسجلوا مع جي ال directeur، ال directeur بدا على روحه. زيدك بدلي supporteurs و راك تكاميرا.